انا والماس عندنا اغنية ان شاء الله تخرج بعد رمضان، تم تسجيلها صحيح، سجلناها récemment، مازال tournage du clip. نستناو juste بركه، ماك تعرف خويا الغالي توا ظروف الكورونا والتنقل صعيب شويه. Donc, surtout pour le tournage, il faut des autorisations maintenant à Paris pour faire des clips. Exactement، مش تكون قصة بين البو وولده ولا حاجة بعيدة على الجو هذاك؟ هي قصه، هي لا لا، هي قصة بين البو وولده، ça c'est sûr. يعني c'est un dialogue entre un papa et son fils et surtout يقربوا العمر، donc ça parle de la vie. وان شاء الله باش نحاولوا نخرجوا حاجه، خاطر انا اول غنية نبدا فيها، يعني حتى المليح يبدا. المليح يبدا، على خاطر ما j'étais بالحق مستانس نخدم غنياتي ولا نخدم العباد، اما هذه نخدم لولدي، donc c'est compliqué، c'est très émotionnel exactement.